السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة الوكيل المعتمد لدراسة اللغة. موضوع اليوم يتعلق حول سفارة لاتفيا بالجزائر. هل توجد سفارة لاتفيا بالجزائر، وهي بما تسمى بالليتوني باللغة الفرنسية، ومعروفة بعاصمتها ريغا. كما ترون في الفيديو هذه الصور عن هذه الدولة التي تقع في دول البلطيق. في الحقيقة إخواني، أنها لا توجد أي سفارة لدولة لاتفيا، ولكنه يوجد دولة تنوب عنها للقيام بملفاتها. السفارة التي تدرس ملف زيارة إلى لاتفيا هي سفارة المجر. في الكثير من يخلط بين لاتفيا وليتوانيا، بحيث كل منهما سفارة مختصة تدرس بملفات طالبي السفر إليها. أعيد وأؤكد، لاتفيا أو بما تسمى باللغة الفرنسية ليتوني، وليست ليتوانيا. لاتفيا التي عاصمتها ريغا. كما ترون أصدقائي، سوف أريكم بالدليل، لأنه الكثير من يخلط في في السفارتين. هنا الموقع الرسمي لسفارة المجر بالجزائر: Ambassade de Hongrie Algérie. Le service consulaire de l'ambassade de Hongrie traite les dossiers de voyage dont la destination principale est la Hongrie ou la ليتوني. هنا سوف نقوم بترجمتها لتأكد الكثير. نعم، أنا ترجمتها مئة قبل، سوف أعيدها لكي يرتاح بال الكثير من المتابعين. ليتوني وهي لاتفيا، كما ترون ليتوني هي لاتفيا. الآن نذهب إلى هنا أغلبية الوثائق لمن يريد زيارة هذه الدولة. كما ترون: formulaire de demande de visa correctement rempli et signé personnellement par le demandeur de visa. يعني نموذج لطلب تأشيرة شنغن ممضي ومملوء بصورة جيدة وممضي أيضا. باسبور en cours de validité minimum 3 mois، يعني يكون لك جواز سفر. 2 photos d'identité en couleur récent et indiqué prise sur un fond blanc، يعني صورتين على حسب على ماذا يطلبون. سوف نراه في الموقع VFS، لأن سفارة المجر يعني أصبحت تستقبل عبر المستقبل VFS. ثالثا relevé bancaire دي 3 derniers mois، يعني historique bancaire، يعني لمدة 3 أشهر السابقة. يعني على الأقل أن يكون لك يعني 40 يورو يوميا لكي تستطيع السفر إلى المهجر. يعني réservation de billets d'avion aller-retour. Les dates de réservation de billets de voyage ne pouvant pas être chargées، يعني هم يطلبون منك حجز للطائرة. une assurance de voyage contrat d'assurance maladie voyage valable pour l'espace Schengen، يعني تأمين السفر. septièmement et pour un dossier complet dans le cas où le but de voyage une visite familiale، يعني إن كانت لديك زيارة عائلية. une visite touristique certificat d'hébergement en Hongrie ou lettre d'invitation، يعني كما ذكرنا يعني كل إذا كانت هناك دعوة ستكون الأمور أسهل نوعا ما. إذا كانت عندك زيارة ميديكال، يعني لكي تحصل على الدواء الشفاء أو غير من ذلك. attestation de médecin traité en Hongrie، يعني دعوة من عند الطبيب الذي سوف يعالجك. و un voyage officiel، يعني زيارة رسمية. une note verbale de ministère connaissant ordre mission de l'organisme l'employeur. attention ne pouvons pas، يعني هذه كانوا يظهرون أنهم ابتداء من 11 سبتمبر يعني أصبحت عبر VFS. كما ترون هنا الموقع الرسمي ل VFS. كما ترون demander un visa pour la Hongrie en Algérie.
de votre type de visa, comment ça dépend après le dépôt. يعني هنا إن كنت تضغط على سياحية تضغط على هنا لكي ترى ماذا تحتاج. فيزا فاميليال أو دامي، أفير وسبورتيف وميديكال. نضغط على التوريزم لأنه هو المهم. بريزونطاسيون هما يقولون يعني أقل من 3 أشهر هي فيزا قصيرة المدى. هنا لي فخي دو فيزا، يعني كم ستدفع، يعني 60 أورو كذا. يعني يمكنكم الاطلاع على هذا في الموقع، سوف أتركه لكم في الوصف. لكونديدا هنا الوثائق المطلوبة، يعني هم لا يطلبون سون امبلوا على ما رأيتهم. لقد تم إضافة الافيلياسيون كلاس، يعني من السابق لم يكونوا ذاكرين هذه الوثيقة، أصبحت الآن وثيقة ضرورية. salary attestation de travail et contrat de travail récent plus 3 fiches de paie plus attestation d'affiliation de la CNAS plus titre congé. نعم أعزائي، هذه هي أغلب الوثائق المهمة. وريزرفاسيون دو بي كما ذكرنا، والفندق، وهنا للقصر وغير ذلك. هنا الإيميل الخاص بالVFS إن كان لديكم أي أسئلة. هنا تجدون المعطيات الصورة سبيسيفيكاسيون بور لو فوتو وتيليشارجي لو فورمولير. هنا تجدون أيضا الفورمولير. نعم كما رأيتم أصدقائي، هذا هو الوثائق يعني المهمة لزيارة المجر أو لاتفيا. وهنا تضغط على بلانيفي رونديفو لكي تحجز موعد لك، يعني تقوم هنا بالتسجيل وغير ذلك. إن كنتم تريدون كيفية حجز الموقع اكتبوا ذلك في التعليقات. ونشكركم على حسن الاستماع، كما لا تبخلوا علينا بضغط زر لايك ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم. وفي الأخير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.